القروي أكثر كائن مظلوم في ماينكرافت. اليوم نتكلم عن 10 معلومات لا تعرفها عن القروي. المعلومة الأولى أن طول القروي 190 سنتيمتر، وطول القروي الصغير 95 سنتيمتر. المعلومة الثانية، إذا البرق ضرب ال villager راح يتحول إلى ال villager مشعوذ. المعلومة الثالثة، إذا خليت ال pillager أمام القروي راح يقتله لأسباب مجهولة، أما إذا خليت ال pillager أمام القروي الصغير ما راح يسوي له شيء. المعلومة الرابعة. المعلومة الخامسة، الكل يعرف ان القرويين يتقايضون بال emerald، لكن كانوا قبل يتقايضون بال ruby. المعلومة السادسة، اول ظهور للقروي كان عام 2011. المعلومة السابعة، اغلبكم يتوقع تقدر تتقايض مع القروي فقط بال emerald، لكن تقدر تتقايض معه في اغلب الايتمات، مثل انك تعطيه stick. المعلومة الثامنة، القرويين هم الكائنات الوحيدة اللي يمتلكون حارس، وهو ال iron golem، يترسبن تلقائيا عندما يكون القرويين بخطر. المعلومة التاسعة، هل كنت تعرف انه تقدر تعالج القروي الزومبي عن طريق انه تعطيه golden apple ومشروب ال weakness؟ المعلومة العاشرة، انك تشترك بالقناة. وصلنا لهذا الفيديو، اتمنى عجبكم، لا تنسونا بال like وتشتركوا بالقناة، ويلا مع السلامة.